هذا البرنامج برعاية شيل في باور. اهلا وسهلا بكم الناس الكل في حلقه جديده من اوتو برو. تاليسي اليوم اون موسول كار، اكثر واحده اللي معروفه مع الفورد موستونج هي الشيفرولي كامارو، وجينا حتى التاكسي الامريكا في بلادها باش نجربوها. يعني سي تري سبور، خاصه في الفيرسيون هذه كابريولي، اما قبل ما نسوقوها سمع. في اوتو برو الجمعة هذه باش نبداو باللونسمون نتاع دي اس 7 كروس باك في تونس، وباش تشوفوا زاده من اشب لي مرسيدس اللي تصنعوا ومن اغلى لي فواتور دو كوليكسيون في العالم، المرسيدس 300 اس ال روادستر. في النيوز باش تكتشفوا لا فيرسيون كابريولي تاع البنتلي كونتيننتال جي تي والاودي كيو 4. في لوكازيون اوتو برو اخترنا لكم سي 4 كاكتوس. ما تفلتوش ليسي اوتو برو مع صدر اسكندر اللي جرب لا فيرسيون كابريولي تاع شيفرولي كامارو في لوس انجلوس. L'équipe Autopro كانت حاضرة نهار 4 أكتوبر في كلوب سيتروين à l'occasion du lancement du nouveau DS7 Crossback. Le constructeur français DS Automobile دخل تونس عام 2015 ولقى إقبال ونجاح كبير برشا موديلات كيف DS3 و DS5. DS7 Crossback باش تكمل la gamme de la marque française. Un SUV raffiné, le design charismatique et unique, متميز من ناحية الفورم تاع الكالندر و signature lumineuse avec les modules LED, des projecteurs avant, DS Active LED Vision ou les feux arrière 3D Full LED. L'intérieur chic et moderne, disponible en 5 inspirations, où نلقاو فيه les dernières innovations technologiques كيف le DS Safety, DS Night Vision و DS Driver Attention Monitoring. دي اس في تونس بدات عندها تقريبا 4 سنوات. تبقينا الانطلاقه الحقيقيه بدات في 1 اكتوبر 2015 وقت ما فتحنا اول قاعه عرض خاصه بالماركه دي اس اوتوموبيل. وبدات انذاك الدي اس 3 الدي اس 4 الدي اس 5. نذكروا انه دي اس 3 كانت من انجح السيارات، من انجح الموديلات اللي لانسيناها بالنسبه لجام دي اس. اليوم 3 سنين تقريبا بعد 3 سنين وشهر نحتفلوا مرة أخرى باللاجام دي اس. بقينا المرة هذه افيك ان نوفو موديل. ما ننساوش اللي الدي اس خرجت وحدها اون طونك مارك ابارونتيير عندها تقريبا عامين، وبالتالي اليوم نجم نقولوا هذا أول احتفال بموديل 100% دي اس اوتوموبيل اللي هو لو فامو اس يو في دي اس 7 كروس باك. الناس كل ربما تعقلوا تتفكروا هي السيارة اللي استعملها لو بريزيدون ايمانويل ماكرون في حفل تتويجه كرئيس جمهورية، وكانت السيارة الرسمية اللي نقلته عبر شوارع شانزليزيه. اليوم السيارة هذه ولات موجودة على السوق العالمية، وتونس من البلدان اللي ربما من الأوائل اللي مشينا لها حظ أنها تروج السيارة هذه خارج السوق الأوروبية. البوزيسيون نتاعها تحسن حتى فيزابي دو كونسوماتور، المستهلك ولا يراها بعين كبيرة، لأنه لو لوكس على فرونسيز سو بريزونت في الاكستيريور نتاعها وفي الانتيريور. كي تشوف فينيسيون والتيب دو كوير اللي يستعملوه، تشوف التابلو دو بور، تشوف المانيبيليتي دو فيهيكول، تشوف الكونفور، فليكسيبيليتي بور ان اس يو في. يظهر لي عندها ديزاتو اللي الكونكورونس ما عندهاش، وتنجم تقول هذه أول جام ولا مارك بريميوم فرانسيز. Le tout premier véhicule de la marque DS Automobile, puisque le premier coup de crayon a été fait en 2014, au moment où on a annoncé la naissance de la marque DS Automobile, lancé en 2018. Et ce qu'il faut retenir, c'est à la fois évidemment son style charismatique, son design, son raffinement intérieur, avec, vous verrez, des matières nobles. Partout où le client, le conducteur est en contact, le passager, ce sont des matières nobles.
Donc du cuir, vous avez le point perle, qui est aussi un élément de détail important. Vous allez retrouver au niveau des finitions, ce qu'on appelle les finitions façon clou de Paris, guillochage. Et puis alors sur le point technologique, vous avez 2 écrans de 12 pouces avec toutes les fonctions de navigation, de gestion de la climatisation. L'écran est tactile, bien évidemment. Vous allez pouvoir mémoriser vos stations préférées. Ensuite, vous allez retrouver toutes les technologies en termes de contrôle de vitesse, les feux automatiques, le régulateur, toutes les commandes au volant, bien évidemment, pour le confort de conduite. Et puis, je vous disais, vous avez aussi toutes les alertes de sécurité, puisque vous avez quelque chose qui vous rappelle à l'attention. DS7 Crossback, un SUV premium raffiné à la pointe de la technologie ou performant. فيه موتور قوته 165 زيلة وبوات اوتوماتيك متوفر عند اوريس اوتو. تنجموا تختاروا الفينيسيون اللي تعجبكم. السوم يبدا من 150 مليون و800 دينار حتى ل 179 مليون و900 دينار. نمشيو لألمانيا مع شيل في باور وين باش تتعرفوا على السيركوي متاع لا ديرنيير جينيراسيون دو كاربورون اديتيفي à base de la technologie Dynaflex من مرحلة الكونسيبسيون في سنتر دو ريشيرش اي ديفلوبمون في هامبورغ حتى لين وصلكم لستاسيون شيل. لا تكنولوجي داينافليكس تم تجربتها في ألمانيا على كل أنواع المحركات باش تحافظ على الموتور وتمكنه باش يستخلص لو ماكسيموم دينيرجي من الكاربورون. الكاربورون يوصل لتونس باغ سوترابيل بالباتو ولا بايب لاين ومن بعد تصير المراحل الأخيرة. حبينا نشوفوا لو سيركوي كيفاش نقبلوا لي كاربورون، كيفاش تقع لاديتيفاسيون. كما تشوفوا رايا لي باك داديتيفاسيون لي زاديتيف جدد في باور وشيل فيول سيف سولون لا جينيراسيون اخر جينيراسيون داينافليكس كون a lancé il y a quelques mois depuis le 1er juillet. C'est la dernière génération اللي تخلقت في شيل في العالم. تونس est le premier. احنا في تونس on est les premiers à l'avoir lancé en Afrique. C'est le même produit qui est utilisé par l'écurie Ferrari في الفورمولا 1. شفنا زاد le système d'emplissage et des camions entièrement automatisé. Le système est entièrement fermé, donc l'emplissage يقع من le bas du camion sans intervention et sans exposition additionnelle نتاع الخدامة نتاعنا في الدب. المرحلة الأولى هي la réception du carburant et le contrôle qualité. المرحلة الثانية هي le chargement des camions citernes et l'additivation des carburants. والمرحلة الأخيرة هي l'opération des livraisons vers les stations Shell. On fait les contrôles de qualité وبعد البرودوي هذا نحطوه dans les réservoirs de stockage اللي هو برودوي دي باز. كيف en parallèle زاد parallèlement زاد يجينا فما برودوي لي زاديتيف يجينا نحطوهم dans des citernes ويمشيو les deux produits يمشيو en parallèle للبوست دي شارجمون. السيستم كله اللي بيرمون اوتوماتيك دونك يجي يدخل الشوفير يفي لي كونترول نيسيسير على الكاميون نتاعو بعد يدخل بوست شارجمون يحط النيميرو دو كومبارتيمون مش يعبي ويبرانشي لي برا والسيستم يفي تو معناتها اوتوماتيكمون. بالنسبه للزاديتيف راهو الانجكسيون نتاعهم تصير بيرمون اوتوماتيك معناتها تو تي اون ليني هنا اوكين انترفونسيون على البرودوي. Shell V-Power متوفر في أغلب les stations Shell. Performance et efficacité pour votre moteur. اليوم في الروبريك كلاسيك حبينا نقدموا لكم كرهبة نادرة برشا من الشركة الألمانية مرسيدس. الكرهبة هذه اون فواتور دو كوليكسيون من الخمسينات أما تعاودت سنة من الأول جديد با ان بريباراتور ألمان معروف برشا باللي موديفيكاسيون الخارقين للعادة تري سبورتيف ودي موديل سور مزور. برابوس يقدم ان سيرفيس دو ريستوراسيون من المواصفات العالمية ميكانيك شاسي ولا انتيريور. الكرهبة ترجع على ليتا دوريجين. نحكيو على واحد من أغلى الموديلات اليوم وصل سومه لأكثر من 10 مليارات توانسة ل 300 SL. كرهبة خفيفة برشا كانت مصنوعة للكومبيتيسيون وعملوا منها موديل للكياس ظهر عام 1954 اون فيرسيون كوبي عنده زوز بيبان يتهزوا الفوق اون بابيون وخذا اسم الجول وينغ في أمريكا خاطر تظهر لنا تطير كي نخزروا لها من قدام.
طولها 4 متر و52 سنتي ومتر و77 في العرض، تقريبا مرسيدس سي ال. اما هوني ما عندنا كان زوز بيبان، الكهرباء واطيه برشا وعندها ان كابو طويل ياسر يوفى بدو فار مدورين وكالندر اونكرون. 3 سنين من بعد قدموا لو روتستور اللي ضيع البيبان اون بابيون خاطر ما عادش عندنا سقف، في بلاصتو ولات اون كابوت اون توال. الكهرباء عندها دي فورم مزيانين ومدورين، في الاجناب نتاعها راو دي سورتي دايراسيون كبار ياخذوا شطر لي لافون، ودي لين يشقوا الكهرباء فوق لي باساج دو رو يعطيونا منظر تري ايروديناميك. من الداخل كيما من البرا، بغابوس خذت وقتها وعاودت الانتيريور الكل كيما الجلد واللوح والكروم. نلقاو زادا ان رابيل على طول التابلو دبور يذكرنا بلون الكهرباء. الكابو الكبير نلقاو تحته ان 6 سيلندر دو 3 لتر، هو الموتور ا انجكسيون ديريكت صنعته مرسيدس ويخرج 215 نزيل. الموتور كيما بقية القطايع متاع الكهرباء عاودتهم بغابوس ودخلت عليهم دي تكنولوجي جدد باش يخليو الكهرباء مودرن ومرتاحة أكثر. 300 SL تصنعت ب 3258 اكزومبلير هكاهو، برشا منهم ما عادش موجودين اليوم، اللي يخلي سوم الكهرباء يزيد كل عام. كان سومها عام 1955 قريب ال 170 مليون، اما اليوم نلقاو الموديل هذا عند بغابوس سوم يفوت ال 5 مليارات تونسي.